صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ايوا يا البنات، فين وصلتوا مع سيدنا رمضان؟ كاين شي شهيوات، كاين شي يعني ضروري من هذا الشيء، لابد كل نهار ورزقو، يعني كل نهار وشنو كنديرو ضروري. ايوا اليوم يا البنات بغيت نشارك معكم واحد المهلبيه. ايوا غنبداو بالمقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. عندنا هنا المايزينا، هانتوما مايزينا. عندنا واحد نص لتر ديال الليمون ونص لتر ديال الحليب، وبطبيعة الحال السنيده. وعندنا هنايا اللوز effilé، وعندنا الكوك يعني اللي تزين، وعندنا واحد جوج sachets ديال ال vanille. غادي نبداو على بركة الله. غادي نديرو الحليب هنا في هاد الكاسرونه، هو الاول يفيض. المهم غادي نقطع، عاد من بعد نرجع معكم غنقول لكم شنو درت. ما جبرتش كيفاش ندير، يعني ما كاينش اللي يشد عليا اليوم، خديجة في المدرسة. ها نتوما البنات درت المعيلقه الاولى وها المعيلقه الثانية، يعني في نص لتر تاع الحليب. وغادي نحرك هادشي مزيان، عاد غنديرو على العافية ان شاء الله على البوطه. غادي ندير ال sachet تاع ال vanille، وغندير جوج معالق ديال السنيده كبار. هانتوما البنات غناخد يعني معلقه الاولى تاع السنيده. هانتوما يعني دائما الحلاوة كتبقى على حسب الذوق، يعني تزيدوا ولا تنقصوا. المعلقة الاولى والله ما كنقدر كيفاش، ما كان يعني ما جبرتش كيفاش ندير. هانتوما المعلقة الثانية، وغادي نحرك هادشي مزيان ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما البنات بعد ما حركت مزيان باش مايزينا ما تبقاش لينا لتحت، مع مايزينا يعني كتبقى لتحت، لما حركتوهاش مزيان صافي كتلصق. ودابا غنديرو على البوطه ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما البنات راني دايراها على البوطه دابا وكنحرك. المهم ملي غيعقد غنشاركو معكم. المهم هذه هي الطريقة تاعتو على البوطه وتحرك مزيان. انت شاده بايد وكنصور بيد. هانتوما البنات ها هو عقاد لينا، هي المهلبيه تاعتنا عقادت. هانتوما ولات على هذا الشكل هذا. دابا غنديرها في الزليفات ونرجع معكم ان شاء الله. وهانتوما البنات انا درتهم دابا، درت المهلبيه تاعتي في الزليفات، غتبرد واحد شوية وغندخلها للثلاجه باش تجمد، باش ندير الطبقة الثانية ان شاء الله. هانتوما دابا غندير الطبقة الثانية ونرجع معكم ان شاء الله. غادي يعني نبدا نصايبها ونشارك معكم ان شاء الله. ايوا دابا يا البنات غادي ندير نص لتر تاع الليمون هنا، يعني الطبقة الثانية ان شاء الله. هانتوما يعني نفس الطريقة اللي درت في الحليب، غندير جوج معالق ديال مايزينا، جوج معالق ديال السنيده، واحد ال sachet vanille، ورجع معكم ان شاء الله وندير على البوطه ان شاء الله بحول الله. وهانتوما البنات دابا هاني درت على البوطه، ولكن مع التحراك مستمر. هانتوما ضروري التحراك باش مايزينا ما تلصقش في يعني في الكاسرونه من القاع تاعها. هانتوما صافي حتى كيعقاد لكم وصافي. هانتوما ما عرفتش واش كيبان لكم، والله ما عرفت، كنخدم مع بالكوشي يعني باليد اليسرى. هانتوما المهم تحراك. هانتوما البنات الخليط تاعي بعد ما عقاد. هانتوما ما عرفتش واش كيبان لكم مع البخار ولا لا، المهم راه عقاد. هانتوما ودابا غادي يعني نكبو في دوك الزليفات ونرجع معكم ان شاء الله. عليكم، سمحوا لي حيت ما جيتش، حيت كنت في المدرسة، يلاه دابا جيت. كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ ايوا صايبات معكم خالتي هاد المهلبيه. مهلبية وزيناها بشوية تاع الكوك. وشوية البنان واللوز effilé. خديجة غتذوق وغادي تقول لكم النتيجة، انا نشد عليها. ايوا ها نتوما خديجة غتذوق، يلا خذي يا خديجة ذوقي. بسم الله. باقي ما تجمدش يمكن. ها نتوما راه بدا كيعقد شوية، يشد في راسو. ايوا قولي لنا النتيجة واش زوين. تكمليها. شنو الشيء اللي درتي فيه من تحت بعد الشبيب؟ هذاك راه الحليب. حليب. درت جوج طبقات، يعني طبقه بالليمون وطبقه بالحليب. صح انا عجباتني. عجباتك؟ ايوا بالصحة والراحة وكمليها. ملي جيتي من المدرسة بحال سخون. ايوا قولي لهم بالسلامة. يلا كيشكون. بصحتك وراحتك. ايوا السلام عليكم، ما تنساوش تحطوا like و subscribe في القناة. يلا bye bye، كنحماق عليكم.